واحد من الانديه الكبيره في الجزائر، وكره ملعوبه الان على طول، ملعوبه الان النصر في جهه اليمين، الان خطره العرضيه، خطره الله! النصر ما عنده كره، خطره عنده جول! السلاوي عمل كره عرضيه على طول، خادعت حارس المرمى عماد الدوسري. شوف السلاوي، حاول السلاوي لكن عمله في الزاويه. السلاوي حتما من سهل في اللعبه هذه، من سهل اكيد مو سهل. لاعب عنده 12 هدف لحد الان، والهدف هذا هو ال13. شوف في نفس الزاويه، وخطا كبير من حارس المرمى ايضا عماد الدوسري، لأن الحارس الأساسي أيضا يغيب عن تشكيلة التعاون، هو بالاثنياء بالإصابة، وبالتالي هدف مبكر في شوط المباراة الأول. لديه الكرة الآن هو اللاعب السلاوي، يمرر كرة حلوة، هي فرصة جول! الله! جول! بغاش يسجل هدف، لنادي النصر، يسجل هدف حاج بغاش، لكن مالك معاذ اللي هي مالك معاذ الى الحاج بغاش في مرمى عماد الدوسري. هدف ثاني. شوف هي موفيه، وبالتالي عامل الخبره في مالك معاذ، ولكن من صنع الكره اعتقد السلاوي، وكره للسلاوي، محاوله للسلاوي العرضيه للسلاوي، كره جول! الله! العرضيه من السلاوي قاتله، على طول توبعها بوغاش، الحاج بوغاش يسجل الهدف الثاني في هذه المباراة، والهدف الثالث النصراوي. لكن السلاوي شلون يمرر كرات بهذه الطريقة؟ ما يسهل من السلاوي، ولا يسهل من الحاج بوغاش الذي تابع الكرة على طول في الجول. هدف ثالث في المباراة على طول، ارتداد سريع، وبالتالي انقضاض ولعبة على طول في لمستين كافيتين من الماكر، يبدو ذلك في الكرات هذه هو السلاوي. كرة تصل الآن على طول، هي سلاوي امام ال 18 الان، خطرة، تسديدة على الجول، هو الجول الرابع. ربح النصر، وهو للنصر يبدو ذلك بن سعود حمود، ربح سعود حمود لتصبح رباعية في مرمى التعاون عن طريق سعود حمود العائد من الإصابة، وبالتالي هنا مترنا أيضا بجانبه سمو الأمير فيصل بن تركي رئيس نادي النصر، يتابع ويوازن النصر بعد الخسارة الأخيرة من الهلال من الغريم التقليدي. هنا يعود، هنا في استاد الأمير فيصل بن فهد، يعود النصر برباعية في مرمى التعاون. هنا الهدف الرابع هو الرابع، ربحها هو سعود حمود. 4 للنصر، لا شيء التعاون. شوف التسديدة في مكان، اختيار وقرار سليم جدا من اللاعب ايضا سعود حمود، ويبدو ايضا الهدف الرابع لسعود حمود، وهذه توغل وكرة ملعبة وكرة فاصلة، كرة واصلة للخامس، وصلها للخامس هو سعود حمود يسجل الهدف الخامس للنصر في مرمى التعاون. الكرة واصلة، لكن يبغى الفضل يعود لوصول الكرة للزيلعي. شوف تلاعب في لاعبي التعاون، وهنا ايضا ياتي هو سعود حمود، يركل الكرة في مكان على يسار حارس المرمى، يركلها في زاوية اليسار،
في الهدف الخامس في آخر 3 دقائق، في آخر 3 دقائق من الوقت الأصلي تصبح النتيجة 5 للنصر. لا شيء تعاون، مر وقت طويل على النصر أن يفوز في 5 في 4 هنا في استاد الأمير فيصل بن فهد. مضى